اليوم العشاء من عند 75 بالشارقة. اليوم جايب لكم عروض لذيذة جدا، يعني على سبيل المثال هيك برجر double 14.75 سنت. شايفين البرجر شلون؟ سمي بسم الله ونجرب البرجر. صايفين فيه وبدي اعرف ايش قصة هالطيبة، يمكن لانه قطع دجاج وجبنة بس ما كثير مكترين الصوصات فطيب. بالله عليكم شوفوا لي ايش في جواته. شايفين شايفين النغنغه والسقسقه. على فكرة صحيح مشان ما انسى، العرض 3 4 خميس بس بداية مسا. هلا قبل ما ادخل على الصنف الثاني في شغله ضرورية كثير، شطة صقر مش هتقدر تغمض عينيك. هلا جينا على بروستد، جايب لكم عرض كثير كثير مرتب كمان، 3 قطع بروستد ب 11 درهم و75 فلس، وقطعه البروستد اموره شطوره مثل ما كنتم شايفين. شايفين اللحم مثل الشاش و juicy، حرام واحد يحيي الحق. لبين ما يجيبوا لنا المايونيز خلينا نتناقش شوي بالبطاطا. انا بس مشتاق اعرف شو سر البطاطا بالمطاعم. جبنا شوية مايونيز، بنلحسها لحسة بسيطة هيك مثل ما انتم شايفين. لسه في شاورما؟ sorry من حضرتك، وين تحط الشاورما هون؟ يلا. الله يجزيك الخير، يا عيني عليك. ايش هلا مع هاي؟ هدول 3 لحمة. شد قلت لي سندويش شاورما 3 دراهم مش قد 75 فلس لازم. انتم ملاحظين البخار شلون عم يطلع منه ولا بس انا ملاحظ؟ شيء لذيذ جدا. ناكل هدول، نغطهم بهدول المايونيزات. هلا جينا على صحن الباستا الألف ديدو، يعني برايكم هيك صحن 9 دراهم 75 فلس، ماشي واو. لبين ما يجيب شوكة خلينا نغطي الشاورما شوي، شاورما لحم ولا دجاج؟ بدي اقضي ثاني ما استوعبت اذا طيبة او لا. ان شاء الله تكون بقى هي دجاج. عنده الدجاج اطيب من اللحم. واخر لقمة نغطى شوي بالمايونيز. هلا بنرجع على طبق الباستا مشان يكون ختامها مسك. اللي شفت لي الالف ديدو شلون منغنغه نعنعه. بس هاي لإيش؟ هلا بالنسبة للعرض هو فقط على الأربع أصناف اللي صورتها، وبالنسبة للأسعار مثل ما شرحت لكم قبل. أول ما بتجوا على المطعم لازم تطلبوا الألف ديدو أول شيء. خطيرة يا زلمة، أقسم بالله الصوص تبعها طيب. المطعم موجود بالشارقة منطقة التعاون، وصحة وهنا سلفا. ومثل ما قلت لكم أول شيء لازم تجربوا الألف ديدو. هذا كان عشاء اليوم، عشاء خفيف نظيف، ما تقلنا بدنا نتعشى مع شباب. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. كالعادة يا سادة الصلاة على الحبيب تجلب السعادة.